مساء الخير، مساء المحبة على كل من يشاهدنا. تحياتي لكم، التقيكم من الرابعة. اليوم الحوار راح يكون مختلف. ليش؟ أول شيء أنا مغير مكاني. أنا بالعادة أجلس على اليمين والضيف يجلس هنا، ولكن اليوم لأن ضيفتي يعني نقول إعلامية قديرة وراقية، احتراما لاسمها الإعلامي، ولا أنا ما أسويها قبل أقعد كان الضيف، واحتراما لجمالها وأنوثتها لأن هي ما شاء الله عليها، يعني ما شاء الله. شوفوا الجمال هذا. الإعلامية الكبيرة أم الفنانة الكبيرة أم الفنانة القديرة؟ مادلين طبر، مساء الخير. مساء النور. شو نقول؟ إعلامية، فنانة، قديرة، فنانة بس كبيرة؟ اختصر مادلين. مادلين؟ أبسطها. شنو دلعش أنت مادلين؟ مادو. اسمحي لي دلعش أقول لك مادو؟ يا ريت. أنا بحب الدلع وبحب الدلال وبحب أدلل. نعم. زين أنت شوفي، حاخذ راحتي بالحوار. شوف، انا ما احب استضيف اعلاميين واعلاميات. ليش بالحوار وياي؟ راح يشلعون قلبي. ليش؟ اجيب لي اعلامي حاوره يفكر بالحلقه يغلبني واغلبه، او اعلاميه تسبقني، فما ما بي حيل. بس انت الوحيده لا اشوف انطيتك حتى مكاني. لا، انت اولا شاب وسيم فلا تقاوم ولا يمكن انه انا اقعد لاني اعلاميه سبقتك اني استعرض عضلاتي الاعلاميه. نو واي، مش أنا مدرسة التقليدية يعني. نعم. أبرز المدارس الإعلام نعم عمرهم ما استعانوا بالهارد توك. يعني أوبرا وينفري في العالم نعم. رقم واحد أكيد. أوبرا عمرك شفتها أخذت حد وقعدت بقى تجرحه أو دي مدرسة فاشلة. برنامج معاكم منى الشاذلي. منى الشاذلي ماشية على ستايل أوبرا؟ منى الشاذلي من نفس المدرسة، سمير صبري الله يرحمه نفس المدرسة. من الأقوى؟ صفاء أبو منى الشاذلي أم أوبرا؟ إسعاد يونس. من الأقوى؟ لا وجهة نظرك؟ لا يمكن المقارنة. ليه؟ لأنه معطيات برنامج أوبرا بميزانية العالمية اللي موضوعة تحت إيديها كل واحدة. كإدارة إعلامية بس، مو كميزانية، كإدارة إعلامية. ما فيش أقوى. ما تقدرش مثلا تيجي تقول ليه مش مادلين أعلى، لأنه أنا معايا بادجت اندر زيرو. الميزانيه فلان عن الميزانيه الانتاجيه مهمه. الميزانيه الانتاجيه بتخليك اهم حاجه واهم عنصر في نجاح اي برنامج الاعداد. صح. عدد من المعدين اللي معاك نعم. في التارجت. فلما تبقى انت ما معكش حاجه وتنجح فكتر خيرك. يعني اي دو ابريشيت كل الاحترام والتقدير للعراقي الشاطر الاعلامي نزار الفارس، لانك من ما فيش اي معطيات كبيره وبتنجح. كمادة كبيرة احنا لا نكذب، احنا ما عندنا دعم كبير اكيد مثل بقية القنوات. احنا دعمنا محدود، ولكن طموحنا الحمد لله كبير، سقف طموحنا كبير. واني لأول مرة يعني اصور مع قناة الرابعة. انا هسه بعدني اصلا ما باث ترى. انا استعفت قناه تسجيل قناه جديده، اصلا انا بعدني ما بط هذا تسجيلي، فاحتمال تطلع الحلقه الاولى الحلقه الثانيه. بس انا لين سقف طموحي كبير. الرابعه وجدت شغل وياه، فراح نشتغل ان شاء الله شغل جميل، وان شاء الله شغلي بالرابعه يعجبك. من الطبيعي انه جنابك حاورتي نانسي عجرم من كانت هي صغيره، بس مو من الطبيعي انه حضرتك صغرتي وهي كبرت. هذا المو طبيعي. انت شلون بعدك يعني حلوه؟ انت كلش حلوه. اولا انا سعيده جدا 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 باني انا على الرابعه، وان شاء الله الرابعه هتبقى الاولى. ان شاء الله. ان شاء الله الرابعه هتبقى الاولى. نانسي عجرم في زمن اللي كانت معايا كانت عندها 8 سنين تقريبا. كنت انا النجمه الكبيره الاعلاميه الكبيره، خلطه كده. ولا زلتي. نعم. الله يخليك. وجابوا 3 عناصر في الفقره بتاعتي علشان يعني زي ما بيقولوا كده، يعني انا احاور وحد يغني على العود. فكانت هي فقره بنوته صغننه مع ابوها. زين. كالعاده البرامج بتاعتنا وقع النور، نزل الميكروفون، الحواديت بتاعتنا يعني زين. الساعه 1 بالليل واحنا ما صورناش. زين. فالبنت ابتدت تتاوب وخلاص. نانسي عجرم تعبت. فانا قلبي كان ايه يعني، كنت وما زلت تلك المرأة الصادقة اللي بحسه بعمله ولا حتى لا افكر، وده واحد من اخطائي يعني. بس طيب شفت كده فقلت لابوها على طول، قلت له ايه ده؟ ازاي يعني بنت زي دي طفلة جاية تغني؟ خلاص يا عم خدها خليها تروح تشرب حليب سخن وتنام. نعم. ده كان
يعني نانسي كانت صغيره نانسي بس لاني خفت على البيبي، خفت عليها، فرحت لها في الاول وبصت دماغها وكلمتها بهدوء انه انت صغيره، انت صغيره وما فيش داعي انك يعني. بس طبعا هي اتضايقت لانه هي جايه تغني من حقها. زين انت متى اخر مره شفتي نانسي عجرم؟ اخر مره شفتها في الامارات، كان في حفله وكانت هي الجيست اوف ستار الرئيسيه، وانا كنت قاعده قدام انا ونجوى كرم ومش عارفه مين في ابو ظبي. اوكي. فعن المسرح قالت لي مدام مادلين، طبعا رحبت بيا ومعانا النجمه الكبيره مادلين تورون، ولكن مدام مادلين اغني ولا اروح البيت واشرب حليب سخن؟ ما شاء الله. لا اكيد تغني. اصبحت نجمه عربيه مهمه اليوم، سوبر ستار وكبيره. بقت الترا ستار. انا فرحانه بالنجاح. ليه ما استضافتي نانسي عجرم بعد ما كبرت؟ ولا ما ترضى تطلع معك؟ لا ما حصلش فرصه. لا والله ما حصلش. هي متواضعه. شوف انت استضافيتي نانسي عجرم من كانت صغيره واصبحت اليوم ما عنديش برنامج فني. يا ريت يا نزار. بس انت كان عندك برامج قدمتي بعدين ووقفت برنامجي. ليش ما استضافتي؟ برنامجي اجتماعي. لو منطي دعوه لنانسي بحلقه خاصه تحضر بدون اجر ام تطلب اجر كبير اكبر من ميزانيه القناه نفسها؟ كوني صريحه. نعم. اعتقد انه جيجي هو يعني نعم. جهاد. اوكي. هو اللي يعني يتصدر. وجهاد بحبني ما اعرفش ولا مره فكرت. ليش انت استضافتي نانسي عجرم؟ كانت نانسي عجرم هالكبرها. صح. هسه نانسي نجمه كبيره وانت اعلاميه. والله ادتني فكره. ليش ما تحاوريها وهي كبيره وتشوفون الفيديو القديم الصغيره هي قول اليوم كبرت هاي الصغيره اصبحت نجمه عربيه. حلوه الفكره. برافو عليك. حلوه. عمري ما فكرت. ليش؟ يعني حتى بعمل زوم. عملت زوم مع كذا نجم لبناني بس ما فكرتش في نانسي لانه برنامجي مش فني. برنامجي مش فني. طلبتي في يوم ان يوقفون رضوى الشربيني وياسمين عز عن العمل؟ لو كان القرار بيدك توقفين من؟ شوفي لو كان انت اعلاميه قديره واعطيتي رايك لو كنت وزيره اعلام يعني لو كنت وزيره اعلام تطالبين من انه يوقف برنامجه؟ ياسمين عز ام رضوى الشربيني؟ لا رضوى بتحاول وبتجتهد ومقبولة جدا. وياسمين؟ لا ياسمين يعني اجتازت الخطوط الحمراء. يعني ايه اجتازت الخطوط الحمراء؟ وما يعني هي خطوط الحمراء حتى نعرفها؟ الخطوط الحمراء احترام ذكاء المشاهد. المشاهد اللي بيتفرج عليك ما تقولوش ترهات، كلام غير منطقي حتى لصناعة أي إثارة. الجمهور قاعد يحب الكلام اللي تقوله، الجمهور قاعد يتفاعل مع الكلام اللي تقوله، جابت ملايين المشاهدات، عندها ملايين الفولورات. بيضحك بيتسلى. ياسمين عز أنا ما يضحك. لا لن أقيم التجربة. لكن أنا بالنسبة لي لا أسمح بالاستخفاف بعقل. وين الاستخفاف؟ هي تقول لك إنه اجعلوا الراجل فرعون في بيته. عيب. وين العيب بالموضوع؟ والراجل فرعون سيد. وين العيب؟ عيب يعني وين العيب بالموضوع؟ زمن الاستعباد وزمن انا مش عايزه اكرر الكلام اللي يتقال، لكن انا ان كانت هذه مدرسه فانا لا احبها. من حقي نقطه على السطر عشان انا مش جاي اقيم. انما من حقي اقول بحب او ما بحبش. لو تدعوك تكونين ضيفه البرنامج هتروحين؟ انا ياسمين عز يا ريت. يا ريت. لا تدعيها والله العظيم. نصيحتي قالت لك يا ريت. لو رضوى الشربيني تدعيك؟ لا رضوى طبعا من غير المشاكل. بس بالنسبه لياسمين هي استضافتني لما كانت طبيعيه بادائها الاعلامي. يعني لما كانت في بدايتها ممنوع الاستضافه. كانت لطيفه وعاديه. وكانت الاسئله ما فيهاش لا فراعنه ولا فينيقي، وامسح له جزمته وانام على تحت فرشته. والله حلو. ايش بيها؟ ليك انت يمكن انت ما تمسحين جزمه زوجك؟ لا بمعنى ولا هو اللي يمسح لي جزمتي. يعني لا بحب ده ولا ده. اذا رحتي بالطين صدفه لا سمح الله واحتاجتي ليش اكو بيها؟ بيشيلني. حلو الشيء. تمام. طيب تشاهدين لو انت بالبيت على اليوتيوب حبيتي تشاهدين برنامج تلفزيوني، تشاهدين الاعلاميه الكبيره ريهام سعيد ام الاعلاميه بسمه وهبه؟ ولا الاثنين. ليش؟ ما بحبش النكد والمواضيع اللي هي فيها ألم وفيها فيها بس من دعتك بس ما رحتي البرنامج؟ غيبوبة. من دعتك بس ما رحتي البرنامج؟ من دعتك بس موهبة رحتي البرنامج؟ لا طبعا. عمرك ما طلع علي حوار؟ لا
انا واخده قاعده مع نفسي، كل برامج اللي هي انا ما بحبهاش بطلعش، حتى لو ببادجت يعني مبلغ كبير ما بطلعش. يعني انت ما تطلعين ويا ريهام سعيد؟ نو. وما تطلعين بس موهبه؟ نو. وياسمين عز؟ انت جاي تطلعين نزال الفارس؟ اطلع معك. ليش؟ مو منطق هذا، عفوا. منطق بسيط جدا. منطق. انا جايه كفنانه اني انا ادي معلومه عن نفسي. اسمحي لي اختلف عليك. هم من كبار، غير ما انا والسي في كبير. ايش عجب ما انت مش صغير، انت مش قليل، انت قليل. بتجربتي الاعلاميه صغيره، نعم، امام تجاربهم. ماشي اوكي. هم بالاعلام 25 سنه، اطلع انت معاهم. انا الاعلامي 5 سنوات. حق الاختيار، ان تختار مع من، مع اي منصه، مع اي مذيع، مع اي اطلاله تضع نفسك في اطارها. انا ست بحترم مادلين جدا وبحبها. اول شيء انا الشرف انه انت تطلعين وياي، يعني انت انا الطريق الى ايلات من وراه شايفه 10 مرات، لان انت بيه. ليه؟ لان جميله، لان جميله جدا. أنا بس الطريق إلى إيلايت شايفه 10 مرات، لأن أنت بيه للأمانة. فأنا جدا سعيد اليوم إنه أنا حاورك وشهادة أعتز بيها. اتفرجت عليه 10 مرات علشان المايو والمشهد البحر، ولا علشان الموضوع القومي للفيلم؟ لا عشان الموضوع القومي للفيلم طبعا. الجواب الموضوع القومي للفيلم أكيد. وشك عارف، وشك بيقول حاجة تانية طبعا. ما فأشذب. زين، احكي لي أنت بهذا الفيلم نجحتي نجاح كبير الحمد لله. يعني عملت بعديه 7-8 أفلام مصرية، بس ما زلت أنسب لهذا الفيلم لقيمته القومية. قيمته كبيرة عندنا، لأنه نعم. إعادته في كل شهر أكتوبر في شهر الانتصارات. عظيم. هو إعادة لإنعاش صورتي في ذاكرة الجيل الجديد، يعني الجيل الجديد الشباب الصغيرين بيعرفوه. هذا فيلم هو تاريخ للأمانة. أكيد. أنا محظوظة يعني. محظوظة، وينضاف لي سي فيك. احكي لي وأنت في ذاك الوقت من بعد ما نجح الفيلم وأنت كلش حلوة وأنوثة طاغية، احكي لي عن المعاكسات. حبش وزير، حبش قائد، يعني حبش رئيس جمهورية، من حبش؟ احكي لي. تشتمي الزوجة؟ أنا في مرحلة الطريق إلى إيلات لم أستغلها، وللأسف إني ما استغلتهاش. طيب ازاي نستغلها؟ استغلها بإني أستمر صعودا في نجومية سينمائية، في تركيز في المهنة. شغلتني أمور شركة كنت بأسسها، لأني أنا زي أسلافي الفينيقيين من حيث الفهم في التجارة والنجاح. زي ما جاك عرض من وزير، من قائد؟ فجاني عروض كبيرة من ناس عرب، ما أتكلم عن مصراني، مصريين وعرب. وعرب، مصريين، وتحديدا من بلدين، مش هقول البلدين يعني، بلاد عربية، وكانت أسماء كبيرة جدا تخض. لكن في وقتها كنت يعني كنتي متزوجة؟ لا، بس ما كنتش عايزة أفكر في أي حاجة، عشان كان تركيزي إزاي أنجح في شغلي وفي الشركة اللي أنا أسستها. أنا في جزء مني الناس ما تعرفوش بحبه، أنا شاطرة في الحتة بتاعته دي اللي هي البزنس. شاطرة بالبزنس. جميل. يعني الحالة المادية ممتازة الآن؟ لا. ليش؟ مستورة. لا مش ممتازة. ماكو فلوس كثير؟ للأسف الدروب اللي حصل بعد ما 30 سنة تعب وحطيناهم في البنوك في بيروت وراحوا. اوف. فلوسك راحوا في بيروت. ما في استرجاع خلاص؟ يأسنا 100% لو ممكن ترجع الفلوس ورا فترة؟ ما اعتقدش. مش عارفة، يا رب. طيب ليه ما خليتي فلوسك في عقارات باسمك؟ ما كانش وقتها فكري فكر دلوقتي الناضج. يعني أنا دلوقتي لما تقول لي أقول لك الأفضل العقارات. كان دايما فكري رحالة. إنه فلوسك معاك، هوب أسافر أي بلد تانية، تالتة، رابعة، خمسة. جميل. حتى أنا ما كنتش عارفة إني هعيش في مصر وأعشق مصر وما امشيش. كنت كل 6 شهور في بلد وأسافر وأروح، لكن حجم النجاح وحب الشارع المصري وصناعة نجومية عربية غير النجومية الأولى اللبنانية والخليجية، في كان صناعة نجومية طبعاً. كبيرة طبعا. خلتني قعدت استقريت. كان فكري فكر نقال، رحالة. فلوسك معاك تقلب تسافر. ما كنتش عايزه استقر. ان شاء الله القادم اجمل يا رب ترجع لك ربنا يستر فلوسك. جنابك سمعت جنابك مسيحيه بس حافظ ايات من القران الكريم. طبعا.
شنو تفاصيل هذا الموضوع؟ احكي لي عنه. انا ما بحبش اني اتاجر او استخدم، بحسه استعطاء لا ضروره له. نعم. لاني انا محبوبه من كل الجمهور، اسلامي مسيحي، محدش نعم. حتى بيهتم بالتفاصيل دي، واللي بيهتموا بالتفاصيل دي عرفوا اني انا اجيد تلاوه بعض الايات، تجيدين تلاوه بعض السور مش بس والايات طبعا القرآن الكريم بإتقان. من باب حب التعرف، الاستطلاع، من باب الثقافة، حتى تقول والله مثقف وتقرأ القرآن، لا، من باب الحب، هي من باب التعرف بالدين الإسلامي. كنت في مدرسة في منطقة البسطة في بيروت، هي المنطقة السنية تقريبا بيور. وكانت المدرسة اسمها فخر الدين، مدرسة فخر الدين المعنية، وهي مدرسة حكومية يعني لكل الطوائف، لكن موقعها جغرافيا كان في البسطة. فكان في عندنا ساعة دين إسلامي وساعة دين مسيحي. فقررنا البنات إنه نعمل نص ساعة نتعرف على أديان بعض، وكنا في المرحلة الثانوية وأنا كنت الأولى، ومرة حطيتهم في الفيسبوك علاماتي إنه كنت في الفلسفة الأولى ما شاء الله. فقررت أنا إني أخش على الفصل الإسلامي أتعلم الآيات ومع زميلاتي. وش عرفتي من الدين الإسلامي؟ فتفوقت. شو تعرفتي من الدين الإسلامي؟ يعني لا شك إني اللي جذبني في الأول نعم. ليس الطابع الروحاني، إنما الطابع الأدبي. تعرف إنه هو الكتابة كانت مكتوبة بطريقة الأشعار القديمة بالجرس بالموسيقى، وأنا عاشقة للغة العربية. نعم. كنت الأولى في الفرع الأدبي، فبدأت العلاقة كده. حلو. ثم ابتدأنا طبعا تتوسع الدائرة إلى المزيد من الأسئلة، إلى المزيد من فهم إيه اللي بقراه، إلى أن وصل إنه الشيخ خالد كان يقول لما يكون في عندنا حفلة أو في تلاوة قرآن، مدلين هي اللي بتقرأ. وتقرين قرآن. لو تقرأ يا سلام. لأجيب لك المصحف. كنت شاطرة جدا. أي آية تحبين؟ بحب سورة ياسين. بحبها، ما شاء الله. تريح لي أعصابي. كان في حاجة عظيمة كنت بعملها، إني كنت بروح مع أستاذي في الدين المسيحي اسمه أنطوان سعادي، ما بنساهوش، كمان أشرح لهم للبنات الآيات اللي في الإنجيل. يعني كان جميل. عندي الروحانية والقدرة على التنقل بالسلاسة. ما شاء الله. وفضلت تلك الفتاة النقية من جوه. أنا لم أتلوث، يعني أنا بحس نفسي جاية من صغرتها، أنا من الجبل بلي امبارح. أحيانا أنا بتفاجئ من كم من نقاء، بقول اصحي يا مدلين، يا اصحي اصحي. أنت في عالم فظيع مرعب. الحمد لله. وبتفاجئ من اللي بيجرحوني، إنه تجرحوني ليه؟ تضايقوني ليه؟ أو تيجوا. عشان كده قلت لك أنا ست بحب نفسي وبحترم نفسي، ما احبش اجرح حد ولا حد يجرحك ولا حد يجرحني. طيب جميل الكلام. اسالك تصريح قلتي انه لازم على اهل المهرجانات يعملوا، او على الفنانات اللي تدخل المهرجان لازم يلتزمون بلبس الضوابط العامه. مضايقك زين، يعني انت متضايقه ان الفنانات يدخلون ويلبسون لبس شوي يعني جريء حبتين؟ كلنا لبسنا. ليش متضايقه؟ كلنا لبسنا لبس جريء وهنلبس لبس جريء، بس احيانا بيبقى في مناسبات لازم تكون في ضوابط. يعني مثلا لما طلب استاذ حسين فهمي طلب لبس فورمال بشكل معين، فلازم يا اما تحترم المهرجان وشروطه يا اما ما تحترمش. شلون نشوف نلبس رانيا يوسف بالمهرجانات؟ يعني هي جريئه، وانا شفتها جريئه. هي بتشتغل دلوقتي، بنشتغل مع بعض في مسلسل بطولتها مع رانيا، مع حوريه فرغلي، مع انتصار، مع سحر رامي، اسماء كتير من الزميلات. شو نشوفين لبسها بالمهرجانات؟ جريء. هي قالت عن نفسها انا شقيه. انا حبيت الكلمه قوي، فيها مراهقه. جاملتيها لان انت تمثلين وياها قاعده تجامليها؟ لا، انت قلت طالب من احنا مثلنا مع بعض الفنانات اللي بيلبسون لبس جريء عليهم انه هقول لك ما جاملتيها. هي لبست جريء وقت اللي كان ما فيش مش مطلوب منها. أوكي. يعني مثلا دلوقتي في مهرجان الجونه زين طلب يلبسوا اسود. زين السؤال اسالك اياه، فوقت الاسود بتلبس اسود. هسه انت بهاي الصوره، انا في الصوره دي ما كانش حد طالب مني حاجه، فلبست على مزاجي. انت قلتي مزاجي. انه طالب من الفنانات يخففون لبس الجرأة بالمهرجانات، انت بس الفتحه مالتك متر.
طبعا انا في فتحه من الفستان ده، النص. ومش بس كده، حتى فوق في الفستان ده شلون هاي؟ يلا قولي لي. اكتر لوك انا ما بحبوش. انت تقولين انه لازم الفنانات يلتزمون، جنابك ما التزمتي بس ده باللبس. كان يعني كان فري، ما كانش فيه. ايش الفتحه هذه طولها متر ومنها صاير من النص؟ ما كانش فيه مطلوب مني اي حاجه، يعني ما كانش والجمهور فيه. هاجمك ولا ما هاجمك؟ ما بعرف، ما عدتش فاكره أي؟ في اي ده في التسعينات تقريبا. بس ما تنساش انه احنا ده اللوك في كايرو انترناشونال فيستيفال، يعني انت في مستوى عالمي. نعم. وده لوك عالمي. لازم انت قصدتي لازم الفنانات انا ما حبيتوش. لازم الفنانات تلتزم بس بمصر. بس عندي اكتر منه. بس أوكي. كنت فيه جميله جدا، كنت لايك اللايونس، شعري كده كيرلي. الجمال احيانا زين. او خلينا ما نتواضع كده نقول يعني شكلك اذا مقبول انت لا حلوه انت. ولبست حاجه وطلعت حلوه عليك، فاحيانا بياخدك الشوق في انك انت بتشكر ربنا الى انك تلبس حاجه كده تقول. وبعدين دلوقتي انا ما عدتش اقدر البس ده. زين، انت شلون محافظه على جمالك لي هسه؟ باكل مره واحده. يعني شلون؟ طقه واحده. يعني تتريقين لو تتغدين وتعشين؟ لا، في فطار بسيط. اي في فطار، لكن بتغدى بس. بس انت حيل حلوه يعني. انت تجويع التجويع يحلي. تجويع ميه، هات شباب ميه طول التجويع النهار. يحلي، جيبوا ميه. طول النهار هات ميه هات ميه. هو التجويع يحلي. ثانك يو. ثانك يو. زين، متى اخر مره نزلتي صورتك بالمايو؟ الصور. ما عدتش بنزلها للناس. متى اخر مره؟ سؤالي السنه اللي فاتت. زين، البعض من يقول ما نقول عمرك انت جيت ولا نقول؟ يعني انا ما راح نقول. زين، البعض من يقول شوف هذا العمر شلون تنزلين صوره بالمايو؟ شفتوا دو بياس كمان قطعتين. شلون؟ حسيت بفرحه. دي حصلت حاجه غريبه جدا. انا رايحه في الشتاء، يعني موسم كانت الدنيا بتمطر في القاهره. رحنا شرم الشيخ، فطبعا انا مش واخده معايا مايو لانه رايحه في مهرجان، ومهرجان للرسم التشكيلي. انا بعشق الرسم وبعشق الحضارات القديمه. زين، احكي لي. فرحت فجاه لقيت في شرم الشيخ حر، يعني الدنيا حر. قلت انزل اعوم. تمام براحتك. مفيش مايو، نعمل ايه؟ قلت انزل. انا كنت في وقتها، من وقتها كنت بلبس قطعه واحده. خلاص قلت انا كبرت البس قطعه واحده، مش لايق البس قطعتين. ما لقيتش في السوق في شرم الشيخ غير قطعتين، لبستيه ولم اتصور بيه. لا. عديت من جنب المرايه انا وطالعه على البسين خارج الاوضه. تمام. نعم. يعني انا على البسين. فرجعت تاني. ليش؟ خير. انا مش من نرجسيه ولا مريضه ولا معجبه بس بنفسي. لا قلتي شفتي نفسك حلوه. رجعت قلت الله، ايه يا ربنا اشكرك وانا لسه تمام. اشكرك. زين. حسيت بفرحه انه انت جميله، انه ربنا لسه ساترها معانا. ما دام ساتره ليش تبينيها للعالم على السوشيال ميديا؟ خليها مستوره. لا ما انا خليتها مستوره. لبست فوق المايو اي كاش مايو طويل لغايه هنا، وفتحت ايديا وقلت انا اطير في السماء. يا سلام. وكنت فرحانه. فجاني واحد قال لي او اكتر من واحد على الصفحه، زين، انتي في سنك عيب مش عارف ايه. ونزلتي الصوره على السوشيال ميديا؟ من الناس. انت نزلتي الصوره؟ المتضايقين. فده اللي نزلتيها من باب الشو الاعلامي الصدق بامانه. ما فكرتش. لو فكرت دقيقه ما كنتش نزلتها. بس دي الفرح العارم عندي اللي لا يمكن السيطره عليه بسبب بعض الحاجات اللي انا بعد كده بقول انا مش راضيه عنها. بس خلاص. لو ينعاد بيجزمت تنزلين صوره؟ ما اعرفش. ما هو انت بتتغير يعني ممكن تنزلين. ما انا ما اعرفش. انا ما عنديش استعداد في السن دي اني اضايق مدلين في حاجه، واللي عايز يتفلق ويتضايق يتضايق. شنو الحاله الاجتماعيه؟ لا انا يعجبني او انا مقتنعه بيه بعمله اذا ما بيأذيش غيري. اوكي، شنو الحاله الاجتماعيه الان؟ ولا حاجه. ما في رجل. انا حره. حره. بحب الكلمه دي. يعني شنو حره؟ انا امراه حره. يعني مش زوجه مو حره؟ لا ما بتبقاش حره. المتزوجه عندها التزام برجل بظروفه. الزواج اجمل عندك ام بدون؟ شفت الحريه اجمل من الزواج؟ لكل مؤسسه حلاوه ايهما الاجمل؟ وعيوب. ايهما الاجمل؟ ما اقدرش اقول كده. الان يعني مرتاحه؟ اقول لك بصراحه انا كنت اتمنى اني ابقى مع رجل
حلو قوي مرحله الكبر، انك يبقى في عندك حد تستند اليه يستند اليك. لكن ما كنتش محظوظه من الناحيه دي. انت نجحتي كفنانه، ولكن فشلتي ان تكونين ام بيت؟ زوجة صالحه وام بيت؟ كنت اتمنى، يعني انا حاولت كتير. يعني مفيش مرأة شرقية مش بتحاول انها تنجح زواجها. عمرها ما في ست هي اللي بتخرب بيتها، الرجاله هم اللي بيبوظوا الدنيا. يعني انتم ملايكه وهم احنا ملايكه. خلاص تمام. ليش تصريح تمام يا الملايكه، انت شكلك ملايكي، احنا عميل مو زينين. ليش تصريح مثير، قلتوا ليش عادل امام، بمعنى انه عادل امام مثل بعزله. ايوه، شوف كمان دي لحظه انفعال عارم. هو مسجون، انا مش قلت لك اطلقوا سراحه؟ انت مش من شويه كنت بقول لك انه بيجيني إيه؟ لحظات فرحه عارمه تسيطر عليا، فبتاخدني في حتت يفهم منها عكس ما اشرتي من عادل امام. انا بحبه، ففرحت جدا لما شفت صورته وتكريمه، وتمنيت انه ليه ما كانش معانا. ماذا قلتي لاستاذ عادل امام؟ اختيار الكلام ما كانش، يعني كان في انفعال اوفر، انه انا مالي اقول انه احنا عايزين نروح له البيت او ما نروحلوش. يعني لما بتبقى في انفعال. ليه دخلت بشيء ما يخصك؟ مش ما يخصنيش، يعني هو ملك الناس. انت تدخلي بهوايه هو ملك كل الناس. ربما شخص يقول شو انت مالك تدخلتي بموضوع احمد عز ودينا وعلقتي؟ لما يطلب مني رايي اقوله. وانت مالك دخلتي يمكن في موضوع عمرو دياب مين؟ ما تطلعي في عمرو دياب والشربيني دينا؟ يعني بمعنى ايه؟ يعني انت لما تطرح يعني انت تعلقين على امور يمكن شخص يقول لك انت مالك علاقه فيها. لا، لما حد يسالني، انت سالتني اول ما ابتديت تسالني نعم. اسئله شخصيه بس غيرش ما جاوب. ستوب. انت بس سالتني عن رضوى. نعم. وانت مالك ومالهم علشان تخش بيني وبينهم؟ اوكي. وتخسرني صداقتهم. زي اسالك سؤال. بس انت سالت. بس انا مره سالت وانا فنانه كان عندي جرأة الرد. لا ليش جاوبت؟ اكو فنانه انا سالتها. لو ما سالتش. انا سالت فنانه، عارفه قالت لي؟ قالت ما اتدخل بهذا كل واحد عنده كاركتيره. هذا قصدي، انه انت ليش تدخلتي؟ اكو شخص قال لك ما اتدخل، ربما سال يسال انت ليش تدخلتي لكونك اعلاميه. عارف لما بتخش في اي موضوع ممكن تخسر واحد من اثنين، صح؟ لكن وانت خسرتي عمرو دياب ولا دينا؟ ولا حد. ما خسرتش. احمد عز ام زينه؟ اشتغلت مع عز، يعني ما فيش مشاكل. أوكي. بس في راي بسجله، بحب اسجل اراء. انا فيمينست. في راي تندمتي عليه؟ لا تكوني دبلوماسيه. انا فيمينست يعني امراه مع النساء، ليس مع التحرر الاوفر، انما مع حقوق المراه، مع المساواه ما بين المراه والرجل. قاعد نسمع هنا وهناك نساء هنا ونساء هناك تقول لك احنا نطالب بالمساواه ما بين الرجل والمراه. جناب الشيء تشوفين؟ شوف والله هي المساواة، احنا بقى لنا سنين من نادي بالمساواة، لكن المساواة جابت لنا هموم ما كانتش يعني موجودة عند الست. بقينا احنا اللي بنشتغل، بقينا احنا المسؤولين عن العائلة، بقينا. فيعني انا مع انك الست تدلل زوجها. يعني شلون؟ وتراعيه، لكن مش مع المبالغة في انها تبقى خدامة له. يعني انك تحقر المرأة، لا طبعا مستحيل. عشان كده قلت انا ما حبيتش كلام الاستاذة ياسمين، مع انه ياسمين بتحاول تعمل لنفسها موقع وعملته من السكة دي، حتى لو ما عجبتنيش انا بس صارت اسم مهم اليوم، عملته على قولت صارت اسم مهم. حسب انت ما عايز تكون يعني اسمه مهم ازاي. وانت اسمه مهم بتفكر انك تعمل حاجات اكستريم عشان تبقى مهم. والله كل من ينام على جنب اللي يريحه. على اي جنب يريحك؟ كل من ينام على الجنب اللي يريحه. احكي لي انت شنو وضعك؟ مرتاحه؟ لا اكو واتسابات، اتصالات ثاني الليل؟ ولا ليل؟ غزل مبطن، غزل مباشر؟ في غزل كتير. المرأة تفرح بالغزل؟ لا انا استحرت. انا بتاعت فعل. انا عايزه افعال، عايزه جرأة ان راجل يجي لما عايز يحب يظهر محبته بافعاله، بانه يبقى انسان. يعني ما اريد كلام يا الربع، اريد فعل. انا يعني يجي يقول لي يبعت لي كلام غزل ومش عارف ايه، افضل انه هو يكون بخطوه عمليه، بانه يقول لي مثلا المعجب بيك الان ويعني يعني يخجل انه يقول لك انه انا احبك او اريد ارتبط بيك،
شو يسوي حتى يقول انه ترى انا معجب بيك، او احب ادخل لك بعلاقه، او حب صادق غير صادق، المهم يريد يرتبط الرجال، شو يسوي؟ خطوه ياخذ رقمك، يدز لك رساله، يتصل بيك، يعزمك على عشاء، شو يسوي؟ شنو دربك؟ ابص، كان في طرق مختلفه، لكن مثلا هقول لك عن طريقه افعال انا اثرت بيا. يا رب. he was an English guy، كان شخص انجليزي تمام. اوكي. فشوف طريقته، بدل الاوفر غزل والكلام والرغي وكده، قال لي مدلين انا مصر اتعرف على ماما. يا سلام. فقلت له امي؟ قال لي اجي عندكم البيت. طب ليه؟ قال لي لاني معجب بيكي فعايز اتعرف على والدتك. طبعا يعني عارف هذا غير ابو درب بالعراق نقول عليه ذكي ابو درب ذكي جدا يعني. ايه لا شوف عمل ايه، ايش سوى هذا الاجنبي؟ خبط على الباب. قلت له اهلا وسهلا طبعا، يعني بفعل انه هو كمان كان ضيف. جاء لامك، جاني دخل البيت، جاب لماما بلاوز من لندن، وانا جاب لي ورد. شوف الافعال ذكي. فعلى طول خلاني عارف اللي واحد خبطك على نافوخك. جاك من الاخير هذا. في افعال هذا صوت العراقيه. هذا النوع من الافعال يعني تحبين الافعال يعني انه بياخذ اكشن. هسه شو يسوي اكشن؟ شنو يجي على امك، يجي عليك؟ قولي لي هسه تقول ان مدلين اموت عليك. اما انا اديك شو اسوي؟ قولي لي. اديك الوصفه ليه؟ انا اديك الوصفه ليه؟ فتروح انت جاييني على طول بالوصفه بتاعتي على طول. يعني يدخل مباشر وصريح من غير لف ولا دوران. ولا يشلع قلبنا. جميل. الكلام الكتير بخوفني، تصور. تحبين الافعال، الكلام كثير. ممكن احب كلمه بس انه ما يزودهاش وتبقى دي سكته، فخلاص ببقى عارفه انه شو سقف العلاقه؟ شو الخطوط الحمراء عندك بالعلاقه؟ المخرجه ايناس الدغيدي صرحت في الامس القريب، قالت اني قبل لا اتزوج عشت المساكنه مع زوجي، ظلوا كم سنه مع بعض بدون زواج. خير، نزلتي يمين على قولة اللمبي، نزلتي غلط يعني. انا بحب غلط. ايناس. انت مع رأي المساكنه؟ خلينا بس نبتدي في الاول. انا بحب ايناس لانها، ما احنا بنتكلم، انا فيمينيست، لانها هي كمان فيمينيست وبتمثل قضايا المراه. بس انا ضد المساكنه، لانه المساكنه هي بتيجي على حق الست، لانه ممكن تتساكن مع الراجل وما يتجوزهاش. طيب ليه اكو بعض النجوم قاعد يروجون لموضوع المساكنه الان؟ ليه؟ مش بتروج، هي انسانه صريحه. لا مو بس ايناس، تكلمت عن حالتها. مو بس ايناس، اكو غير نجوم، بس انا ما اريد اروج للموضوع. بتحبين اقول تحرجيني بحاجه. انا عارفه في محمد عطيه، في كذا حد فنان مصري ونجم ستار اكاديمي قال انا مع المساكنه قبل الزواج، لا تحرجيني بعد الزواج. القائمه تطول. من حقه. انا من حقي اقول انه اوعى تعملوا حكايه المساكنه دي ضد مصلحه المراه، لانه في النهايه ممكن الراجل. طيب تطول فتره الخطوبه؟ خطوبه طويله، تعرف على الست من خلال خطوبه طويله شرعيه معروفه قدام الناس. لو كانت خطوبه طويله وشرعيه ومعروفه، شو نصير السؤال الثاني؟ فهمت قصدك ايه. يعني وان بليتم فاستتروا، يعني المجاهره كمان جزء من تركيبه مش شرعيه. تمام. للاسف. انت مع الخطوبه الطويله افضل؟ خطوبه طويله انا مع حفاظ حق المراه. انخطبتي خطوبه طويله؟ لا انا كم يوم خطوبتك؟ كان عندي 17 سنه، ما كملتش 18 كنت اتجوزت. يعني انا ما كانش عندي الاوبشن اختيار الفتره الطويله، انما انا مع الوقت الكافي للتعارف. أوكي. ما قبل الزواج. كم من غير مساكنه قد ما تقدر الست. كم فتره الخطوبه يعني؟ الفرامل بتاعتها احسن لها. اوكي. كم تطول؟ كم شهر؟ ممكن سنه كفايه. اقصاها سنتين. ونطلع مع بعض ولا ضرب بلزمه الايد. اقصاها سنتين. اقصاها سنتين. يعني بيحصل حاجات، يعني في حاجات يعني عفوا، يعني مثلا ممكن تبقى ريحه بقه مش حلوه. جميل. نفسه مش عارف ايه، هي ريحه جسمها لما بتعرق، في حاجات كده. فبالخطوبه شوي نطولها افضل. في حاجات كتير ما بتبانش من شهر واثنين وثلاثه. اذا الخطوبه الاوكسي سنه ممتازه. يتعرفوا على بعض ويتعرفوا كمان على الاهل، على المحيط اللي هو فيما بعد هيبقى في وشها. فالامور تختصر من الخطوبه، تبقى ارحم انه ثابت اذا خلاص مو مال المساكنه، خلينا في الخطوبه. طيب انا وانت في البرنامج وحان وقت الصلاه، الافضل نكمل البرنامج ام نروح نصلي؟ الصلاه افضل ام العمل؟ العمل صلاه.
العمل هو صلاة، لكن لا يمنع من انه اذا كانت الفقرة تحتمل دقائق اني اخلصها واروح صلي. لان إلهام شاهين قالت انا عندي، الفنانة الكبيرة إلهام شاهين، ادها العمل اهم من الصلاة، تقول لك اكمل عملي واروح اصلي. هي ما قالتش العمل اهم، ما قالت ايه؟ هي استغربت انه هي فقط طرحت سؤال وسابته، هي ما علقتش. طيب. هم الناس بقى يزودوا. البعض ما قال انه اكدت على بس انا قرأت لها تصريح بالمناسبة، قالت على أهمية العمل. اسمع منها هي، يعني ما تسمعش ما كتب، لانه احنا قاعد نقرا احنا مو كل واحد مش كله مصادر نسمع منه هو. لا انت اعلاميه وتعرفين انا احنا افضل ما عندنا وقت نقعد نسمع واحد، لا احنا يطلع عنا. يبقى بهذه الحساسيه الافضل انك ترفع طيب. السماعه وتسالها. احنا كجمهور ما عندنا رقمها، نسالك انت شنو رايك لو كان كلامها صحيح؟ العمل اهم من الصلاه. انتوا حكمتوا عليها بالجلد قبل ما تتصوروا الصورة. تصور انت مشهد قائم بكل الناس واقفة ورا كاميراتها واللي قاعدين، مشهد فيه تعبير، فيه أي نوع من الدراما بتعملها، في عشرات الناس اللي واقفين، فجأة المخرج ساب وراح يصلي. طيب احنا مش ضد الصلاة، احنا أكيد. مع الصلاة، احنا شعب مؤمن متدين. نعم. أنا كمسيحية متدينة جدا وانت كمسلم متدين. نعم. كلنا بنحب ربنا بطريقتنا، بس يعني لا بأس من أن ينتهي المشهد وعلى طول نصلي، وليه لا؟ بس كده إنه في نص المشهد فهم نعم. يعني أداروا الحوار ضد إلهام شاهين. أنا في وقتها من علقت على الشبكات التواصل الاجتماعي، أنا علقت انطت رأيي، كنت أحيانا طبيب داخل عملية فتح قلب، وهذه عملية فوق الكبرى، وين حانت الصلاة؟ ما يصلي، الواجب انه ينقذ المريض لا يموت. العمل هو صلاة. نعم. وتعبد. جميل. نخلص عملنا بسرعة ومع ربنا الجميل اللي هو طول عمره حاضرنا وعارف ظروفنا. نعم. انما المبالغة فحرام تجلدوا إلهام شاهين، غلط. مش طيب. كده، خدوا نص الكلام بتاعها وهات يا ضرب وهات يا ضرب. انت امرأة مسيحية قلتي متدينة ملتزمة دينيا جدا يعني شنو الالتزام؟ بكل انواع الالتزام. اولا انا مغسولة بعشقي للمسيح، مغسولة بفرح شديد ومعرفة شديدة. في ناس كتير مسيحيين بالبطاقة، أنا لا، قارئة يعني لدرجة إني كنت بحاول أدرس لاهوت اللي هو زي علم الفقه يعني. نعم. وطبعا ملتزمة بالصلاة، بالصوم وقت اللي بقدر أصوم. نعم. كنت أصوم أكتر، كنت طول السنة أصوم 4 وجمعة. دلوقتي صحتي شوية يعني تعباني، الغدة الدرقية. ألف سلامة. الله يخليك، فبقيت أصوم أنتِ مسيحية ملتزمة؟ جدا الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. شنو الخلطة السحرية نخلي يما حيسيبني بالعين. يما جميلة وتخلي الرجال اللي حابب يتعرف على البنت عندك قلتي خلطة سحرية. خلطة سحرية. أي أنا ضد المرأة اللي هي وإن كانت فيمينيست تعمل دور الراجل. الست ست تبقى برقتها، بعزوبتها، بدلعها، تدلع زوجها من غير ما تخاف، بس من غير الإذلال، لأنه هو لما هي بتتذلله بتنقص قوي. وأحلى حاجة ممكن تعملها الست وأقوى حاجة ما توريلوش إنه هي بتحبه. هاي مخوش تصرفاتها تدلع. مو 24 ساعة كل حاجة أحبك بس كلام لا تدوخيني. اعطيني فعل شوية الله يخليك. تهدى على روحها، بلاش اللي بحبك خليه تمسك شويه الفرامل. يا سلام، بيبقى هو محتاس. طب انت بتحبيني، طب ما تقولي يعني. بيبقى هو عايز بالعراقي شويه ثقل، في دلع، في انوثه، كل واحد يلعب دوره، الراجل راجل والست ست يعني. جميل. وانت من النوع اللي تدلعين الراجل؟ ما هو شنو الدلع هو؟ كل انواع الدلع حتى يتعلمون. لا ده تاني نوع واحد. ايش الخلطه اللي يشد عليه الراجل؟ يسوي له الدلعينه هذا؟ كل راجل وست ليهم ليهم كتالوج، ما فيش واحد زي الثاني. الرجال يحب يتدلع جدا. الرجال يحب المرأة تدلع، يا لانه هو طفل لا يكبر. تحكي يعني شنو دلع؟ والله لا انا يكبر. حد لا ما شايف دلع. اريد اعرف شنو دلع، والله اريد اتعلم شنو دلع. شو ما حد مدلعني. ما فيش زي العراقيات بدلعوا. حرام ما مدلعين الله وكيلك. حياتي اجمل نساء العرب. الله يطول عمرك، العراقيات جميله. بس احكي لي يعني شنو مرة تدلع رجال؟ يعني شنو الدلع؟ انا في الطفل يدلع اسمه حمودي، هذا حماده حبيبي ندلع اسمه حماده. لا مش الدلع الشفوي. انت اخذت بالك اني انا بتاعت افعال مش كلام. يعني تصرفاتي في اني يعني توكله. لا مو انا والله ما اعرف شنو الدلع. انا ممكن اعرف السؤال انت بتحب ايه مثلا.
انا اعرف. انا ما احب كل حاجه، ما مجرب كل حاجه. لا انا بقول لو يعني لو لا ما فهمت يعني شنو دلع؟ اوكي إيه؟ لو راجلي مثلا إيه؟ ابقى عارفه هو في حاجه بيحبها، بيدور على حاجه، القط الحاجه اللي هو واروح انا مفاجئاه اني اجيب الحاجه دي واديها له مثلا او اعملها له. بدرس كتالوجه وابقى عارفه مفاتيحه وعارفه ازاي الحته دي بتسعده. والله في واحد بتاع بطنه ما بيحبش غير الاكله الحلوه مثلا. انا مفتاحي في واحد بيض عيون الصبح، هذا يعتبر دلع؟ ده ايه؟ اذا سويت لي بيض عيون. انت مثلا عارفه ايه بيض العيون؟ طبعا البيض بدون ما بس مش صحي، خد بالك. اوكي انا احبه. ده دلع يعني. طبعا. هذا دلع. سوي لي بيض عيون، تعمل لك السفره كلها وتخلي البيض العيون دي اخر حاجه، تروح جايباها على حته الزبده نقطه صغيره عليها عشان الزبده في الاخر تعمل اكل طعم فظيع. وهي توكلني؟ ليه لا؟ هذا دلع؟ ليه لا؟ حلو. ليه لا؟ راجلي. انت وكلتي راجلك؟ وهو اكلني بالايد كده؟ هو اكل. جميل. حاجات بسيطه. اعرف مثلا هو بيحب السفر، افاجئه اني انا عامله رحله from A to Z. افهم ايه؟ يعني من الف الى الياء. كل يوم هنعمل ايه؟ اعمل البرنامج واحجز المسرح واحجز التذاكر مثلا في انجلند. هاي انت تسوين لحبيبك لو زوجك؟ اي نو هو بيحب ايه اروح هذا الكلام في تركيز. يعني انا عايزه انجح مع الراجل ده، فلازم اسعده وعامله برنامج. ما فيش هو يعني ملك. عندك برنامج حتى تسعدين الرجل وهو ملك؟ بكل احترام، بكل تعادل بيني وبينه. فهو بكل شياكه بيفتح لي الباب، بيقدم لي الطبق بتاعي، اذا انا وقفت بيقف. لانه هو شنو هالاحترام اللي انتوا بيه؟ ماكو عركه؟ هي لايك عفوا خناقات؟ مستمتع. بنتخانق، كل الناس بتتخانق، بس انا من النوع اللي هو اول ما احس انه طلع الكروشندو بتاع الراجل بهرب، بختفي من وشه. بعرف انه هو خلاص لو طلع مش هينزل، هتبقى في عركه. انت تعاملين الرجل كانه طفل صغير. احسن حاجه اشتري دماغي، عاملي كانه طفل. لو هو اصر وكان عنيد يعني لا هو ده هنعمل كذا، خلاص ما نعمل كذا، ايه اللي هيحصل؟ ان ما ركبش دماغي انه لا كلمتي اللي تمشي، خلاص انت مريحك كده. مريحني كده. طب يا ايه اللي هيحصل؟ خلينا نمشي الحياه بسيطه طول عمري كده. يا ريت مثل نموذجك هوايه نشوف في المجتمعات العربيه. والله ما نجحناش يعني، رغم كده ما نجحناش. كل هذا ما تنجحون؟ كل هذا سويتيه له خانك؟ بامانه ارجوك انت صريحه، خلينا نستمتع بالحوار. ده مرض عند الرجاله للاسف، معظمهم يعني عشان ما نكونش. كل هذا الدلع ما هو بيقع تحت تجربه، في ضغط، في مرحله، في وقت، ما تفهمش. الرجل يكتفي بمراه واحده؟ لا يستطيع ابدا، ما نكذب. لا يوجد رجل يكتفي بامراه واحده. حتى لو دلعت مثل ما انت دلعتيه، وكلتيه، سبحتيه، قومتيه، قعدتيه، سفرتيه، يخون لا يكتفي بواحده ابدا. مش انه لا يكتفي بمعنى لا يكتفي، يعني لابد لو تعرض لتجربه ما بيحتملش الضغط اللي بتبقى يعني اذا واحده طيب ليه المراه تتحمل اكثر من الرجل؟ المراه عندها هوايه عروض ما تخون. المراه عندها المراه هوايه عندها عروض ما تخون. الرجل اذا وحده شافته قبل راح مش بسهوله يا مسكين. مش بسهوله. في رجاله محترمه بتحترم نفسها وجسمها، مش انه بتحترم الستات. هو بيحترم جسمه أكيد. بس في ستات كمان بتبقى حتى موجهه ضغط عالي على البني ادم. انت ما تخوني؟ ما تحطه ارض. انت ما تخوني قبل لا اختم؟ لا الصدق لا. يعني بس انت تنخاني ما امراه فخوره بنفسها زي وكده، معتده بكرامتها بشخصيتها، عندها الاحترام. يعني انا لما تقول مادلين تبر يقول لك الست دي ست محترمه، اسال يعني ده لقب من القابي. اكو من يخونوا محترم عادي. هواي ناس قاعد يخونوا محترمين، احلى احترام. لا اللي بيخونوا مش محترمين، ولا هو بيحترم جسمه ولا بيحترم الست اللي معاه. يعني مش مضطر انه علشان لحظه يهدي حياه. ما انت بتخسر الست اللي هي جوهره دي، خسرتها. الاقرب على قلبك اعلاميه ولا ممثله؟ الممثله بتديني متعه لانها بتخليني اعيش في ارواح، اسكن ارواح جديده كاني امراه 100 امراه. اما الاعلاميه فميزتها وحلاوتها انه شخصيتك الحقيقيه وثقافتي، شخصيتي الحقيقيه، لساني، خبرتي، قدرتي على التاثير، الكاريزما، كل ما امتلك ده لا يظهر الا فقط
او الجزء الاكبر منه في طيب الاعلاميه. حققتي نجاحات كبيره، الجاي شو منتظر انت بعد؟ اعلاميه راقيه، فنانه قديره، اكو بعد شيء مثل الاعتزال الفني؟ لن اعتزل. ولماذا لن تعتزلين؟ عاشقه لمهنتي، عاشقه فرحانه. للاعلام ولا للتمثيل؟ الاثنين. تحبين الكاميرا هوايه انت وتحبين الشهره؟ تحبين مش الشو؟ الشهره. بحب الكاميرا، عاشقه للكاميرا، بعشقها. خدت بالك قد ايه خد وقت عشان اضاءتي، عشان ودي قعدتيني هنا مكانك وانا اخذت بروفيل الشمال لانه شعري بروفيلي يطلع هذا بروفيل، تعملي قاعدين هنا تدللين. وانت جميل، انت راقي، انت عراقي راقي. حلو هذا وزن وقافيه. عراقي راقي. انا بحب العراق. انت ما تكلمتش على العراق. اتشرف. ما تكلمتش، سالتني انت بتحبيها ليه؟ على مود بابل. بعشق بابل. غرامي وعشقي وحياتي اني ما زرت العراق؟ لا ولا مره. ضروري نعمل لك دعوه خاصه. ولا مره في حياتي. لازم تزورين العراق. العراق اليوم يمر باقوى عصره. العراق اليوم بامانه عراق قوي، عراق مستقر. امين يا رب. عراق امين يا رب. منعم. فاتمنى تزورين العراق في اقرب وقت، نعمل لك دعوه خاصه. امين يا رب. وتروحين لبابل بنفسه وتجين بابل. جاني عزومات كتيره عشان ابقى صديقه من شركات خاصه، يمكن دلوقتي طبعا على القناه الرابعه سامعيني، لكن كنت بعتذر لاني انا عايزه الدعوه تيجي رسميه. ان شاء الله تجيش رسميه. لما تيجي رسميه عارف انا فاهم قصدك، نوفر لك كل حاجه والحمايات والتفاصيل. مش عشان توفر لي كل حاجه، احساسك بالامان. ادري مو من ناحيه الامن، قلت حمايات وامان 100%. تنورين العراق ان شاء الله عن قريب، نعمل لك احلى دعوه. تنورين العراق اليوم يمر بافضل حالات. امين يا رب. بس بشرط انه يكون في عندي من الايام، لانه اكيد هيستغلوا الوجود وهو ده حقهم اعلاميا، يدوني يومين سياحه ان شاء الله. وديش للجنوب نزورك. يا ريت. شوفش كربلاء ونجف وبابل. يا ريت. تدللين. يا ريت يا ريت. جيبش لبغداد ان شاء الله ومقيمنا الحبيب. تؤمرين امر ان شاء الله. راضي على حواري؟ انت اعلاميه قديره وكبيره. زين. انا راضيه من قبل ما اكون على الكرسي ده. انا قعدت ذاكرتك، قريت عنك وشفت كذا لقاء وشفت الكاريزما. ربنا اداك كاريزما قبول قبل الذكاء، وشفت الاسلوب الراقي اللي فيه شيء من الزغزغه كده، انما من غير التجريح، وده منتهى الادب. برافو عليك، اخذت هذه المدرسه، لانه هذه المدرسه عمرها اطول. شهاده اعتز بها اني للامانه من اعلاميه كبيره. الله يخليك. فنانه. شوف انا كنت اشوفك بالتلفزيون، كنت بالطريق الى ايلايت، ما كنت احلم اشوفك. هسه جاء الوقت انه انت شفتيني وذاكرتيني وتقولي انت عندك كاريزما وحضور. يعني انا الله يحبني. لانه اخذت بالك انه قلت لك انه انا في ناس عرضت عليا، خصوصا كل الهارد توك والمقالب بيدفعوا $100,000. صح. ما بطلعش. وليه قبلتي تطلعين مع نزار الفارس؟ اولا العراق. الحمد لله. عفوا مع احترامي ليك. طبعا العراق اكبر. انا العراق اكيد. فده عشقي للبلد. انا بعشق الحضارات القديمه وقارئه ممتازه. نموت في سبيل العراق. شنو مع احترام، احنا نموت في العراق. لا احنا نموت في سبيل العراق. فهي العراق. وبعدين حضرتك، لاني انا لو حضرتك كنت من المدارس الجارحه السخيفه، نو واي، رغم اني انا لساني لاذع وقادره اني اهاجم، بس ليه ما انبسطش وهو ينبسط ويحس انه عمل رائع في لقائي. بس عادي حتى لو تهاجمي نروح فدول هذا الجمال الحلو عادي. يعني عادي هاجمي قد ما تريدين عادي، الموضوع كلش طبيعي. يعني هجومك علي ترى مثل العسل، الله وكيلك. استقبل اي هجوم من عندك. انا ازداد احساسي بجمالي لانك انت حبيته. لا انا من زمان حبيته من الفيلم حتى هواي يعني محبه من زمان. كلمه لجمهورك العراقي والعربي. قول تاني. كلمه لجمهورك العراقي والعربي. يا لطيف. أي. العراق في بالي من سنوات. اللي بيحب العراق مش اليوم، اللي بيحب العراق هو اللي حبها في عز أزمتها. نعم. أنا حبيت العراق في عز أزمتها، ووقفت وقفات كانت واضحة مني، لأني لا أفوت فرصة أن أقول رأيي. العراق أنتم شعب يستحق أن يعيش، أنتم شعب يستحق أن يكون في المقدمة كما كنتم وستعودون إن شاء الله. إن شاء الله بعلمكم بتفوقكم وبحضارتكم. آمين. شكرا. أنا سعيد جدا بهذه المقابلة، كانت المفروض تكون يعني بدري على قولة المصرية من وقت، لكن شكرا للظروف اللي سمحت لنا اليوم نقابلك.
انت قيمه وقامه اعلاميه كبيره. شكرا. وانت فنانه جدا قديره، ولك مقبوليه عظيمه ومواكبه. ما انا كبرك انا بالعمر، انت بعدك صغيره ما شاء الله، بس كل الاجيال باعتقادي تحبك. ثانك يو. ولك جمهور كلش كبير، والدليل انا اتشرف انه اليوم حاورتك للامانه. نزار الفارس اجت، والرابعه ان شاء الله قريب نكون في استوديوهاتها في العراق ان شاء الله. شكرا، قريبا انا اوعدك. شكرا. شكرا لكل من يتابعنا. احبكم نزار الفارس، الى الملتقى.